افضل ماسك هيساعد جدا على شد بشرتك وازاله الخطوط التعبيريه. جاكي 7 فوائد في الماسك بتاعي ده. جربتي تحطي الميه المغليه على الخميره؟ ما جربتيش؟ مش وصفه للاكل، دي وصفه لشد البشره وازاله الخطوط التعبيريه والتجاعيد. حتى لو كان قد ايه سنك هتشوفي فرق فيها، مش طبعا في نتيجه الفيلر بس، هتشوفي فرد في بشرتك، تلاحظي بعدم ظهور الخطوط التعبيريه بشكل ملحوظ. ايه هو اللي انا بقوله ده؟ هقولك افضل وصفه تشد البشره وتزيل منها الخطوط التعبيريه وتساعد على نضارتها وكمان تساعد على امتلاء الخدود وازاله التسبغات. طب ايه هو؟ صلي على سيدنا النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بصي يا ست البنات، انت هتجيبي لي كيس خميره فوريه وتضيفي لي عليه ميه مغليه. انا عايزاها مغليه، عايزه الخميره تتفاعل مع الميه السخنه، وهتضيفي لي عليها كمان معلقه دقيق رز، وتضيفي لي عليها كمان بيكنج باودر نص معلقه صغيره عشان تعمل لنا تقشير للبشره، والتقشير بيساعد على ازاله الخطوط التعبيريه وكمان بيساعد على ازاله الجلد الميت. ما عندكيش حساسيه من الليمون؟ ضيفي لي عصرتين ليمون او عصير برتقال. اخلطي المكونات دي كويس قوي وسيبيها شويه لحد ما تتفاعل مع بعضها. استخدمي الماسك ده على بشرتك، بس يفضل تعملي اختبار حساسيه قبل ما تستخدميه عشان حاطين فيه فيتامين سي، وفي ناس دايما عندها حساسيه من الفيتامين سي. هتحطيه على بشرتك، امسكي لي الخد من هنا، ويفضل قبل ما تستخدميه تكوني عامله حمام بخار او ماسكه فوطه فيها ميه سخنه وحطاها على بشرتك عشان تفتحي المسام. وبكده انت عملتي افضل ماسك هيساعد جدا على شد بشرتك وازاله الخطوط التعبيريه وهيعمل امتلاء للخدود. وطبعا احنا عارفين مع اهمال العنايه بالبشره بيحصل تهدل في الخدود، فانت اعملي الماسك ده لو عندك تهدل، لو عندك خطوط، لو عندك تسبغات، ولو عايزه تفتحي بشرتك وتديها نضاره، انت الكسبانه. بصي معاكي الفيديو، بتمنى يكون الفيديو عجبك. يا ريت لو الفيديو عجبك ما تنسينيش لايك وشير وسبسكرايب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.